ايه دونك نرجع مرة أخرى. تسمع فيه هكا؟ وي سوا؟ اي سوا. باهي. دونك وصلنا لهنا وباش نعمل كيزيت ابليكاسيون نعاودو نفهمو هذه مليح. بقى هنا قبل ما نكملو دونك قلنا شنو؟ قلنا الحاجة الباهية في اللوا بينوميال هي حاجة أخرى، لو كالكول دو ليسبيرونس ماتيماتيك اي دو لا فاريونس. نعرف ليسبيرونس ماتيماتيك نورمالمون بور لا كالكولي نضربو دونك هنا نورمالمون نعملو تابلو نحطو هنا 0 1 2 3 4 5 من الفوق، ومن اللوطه نحطوا لي فالور هذوما بريز افوار كالكولي وتولي تضرب 0 في هذه بلس 1 فوا هذه بلس 2 فوا هذه بلس 3 فوا هذه بلس 4 فوا هذه بلس 5 فوا هذه. هذه ليسبيرونس ماتيماتيك. في الكاد دون لوا بينوميال ليسبيرونس ماتيماتيك تولي حاجه سهله برشا، هو لو برودوي دي دو بارامتر، تضرب الان في البي هكا هذيك فورمول. اما لازم تقول هي لوا بينوميال، تقول انت بتبيع قبل ما تلوج هذه تنشوف بعد في الاكزرسيس هي راهي لوا بينوميال عاده اللي كنا نعملوا فيه سن اكزرسيس دانترودكسيون، لكن في الاصل كي يجيك اكزرسيس باغ اكزومبل في دوار ولا في باك لوا بينوميال ما تجيش من اول سؤال، تجي تبدا باكسبيريونس عاديه اون في كذا كذا ويسلك اسئله عاديه وبروبرتي كونديسيونيل واللي هو بعديك شو يقول لك؟ يقول لك اون ريبيت لي بروف بريسيدونت 5 fois de suite، on répète les preuves précédentes 10 fois de suite. وقت تجي لوا بينوميال تفهمها من السؤال تفهمها تعودوا تفهموا لي لوا بينوميال. اذا فما ايبروف بدات من الاول وبعديك في كيسيون منهم يقول لك اون ريبيت لي بروف بريسيدونت، ça veut dire qu'il y a une loi, il y a une loi binomiale. Donc تقول انت وقتها nous sommes dans le cas d'une loi binomiale. donc اذا قلت nous sommes dans le cas d'une loi binomiale عندك حاجتين تنجم تستغلهم، الفورمولا هذيا من غير ما تعمل الكالكول هذا الكل، تستغل الفورمولا هذيا وتستغل لو كالكول دي بارامتر هذايا. دونك روغاردي ليسبيرونس ماتيماتيك شو تولي ان فوا بي تو سامبلومون. هذوما لي بارامتر. الان محسوبه لو نومبر دي بروف اللي هو 5، والبي محسوبه لا probabilité d'avoir succès اللي 0,9 ايجال 4,5. يعني كانه حاب يقول لك عن ليسبيرونس ماتيماتيك لا موين دو سوكسي هي 4,5 معناتها في 5 ضربات في 5 مرات 5 كثير. لا موين دافوار عندك اون موين دافوار 4,5 سوكسي. تقول قايل بعيده برشا، نورمالمون موين جينا 2.5، ما قلنا ديما اخذت بروبتي دافوار سوكسي كبيره هي 0,9، دونك الثقل الكل يمشي يخرج بال 5. باهي الور الفاريونس هي شنو؟ هي ان فوا بي فوا 1 موان بي، هي n fois p, et l'espérance mathématique fois 1 moins p. Donc ça fait 5 fois 0,9 fois 0,1. 5 fois 0,9 fois 0,1. يعني 4,5 زاد ضربها في 0,1 تولي 0,45. voilà. donc ديما لي كارتيب فما لي كارتيب سيغما دو اكس تلقاو في الكور. لي كارتيب هي لا راسين دو لا فاريونس، لي كارتيب هي ديما راسين دو لا فاريونس. دونك اذا حاجك باللي كارتيب تو كالكول لا فاريونس وتعمل الراسين نتاعها بالكالكولاتريس. باهي donc je complète. Et regardons cet exemple. هذوما les formules. Donc l'espérance mathématique est n fois p. Voilà. La variance est n fois p fois 1 moins p. Ou l'écart type, sigma de x, c'est la racine de la variance. Ça, c'est dans le cas où x suit une loi, lorsque la variable aléatoire suit une loi binomiale de paramètres n et p, donc directement à direct. Mais, هذه الفورمule اللي كنا نحكي عليها قبيل. P de x égale à k égale à cn k, p à la puissance k. شفت حتى هذيك تحط لها somme، تحط لها somme. ذكركم بك الفورمول دو بينوم، ذكرك عايش نفس الاسم، هذه اسمها لوا بينوميال، الاخرى اسمها فورمول دو بينوم. كي تحط لها السوم هذه ذكركم بالفورمول دو بينوم اللي هي a بلس b على بويسونس n يقال السوم كذا كذا. ديجا انت كي تعمل السوم هذه، السوم هنا السوم تقول لك لا لوا دو بينوم، احسب هذه الا وهذه البي، احسب البي هي a والان موان بي هي البي. كي تحط لها السوم تقول لك a plus b à la puissance n، يعني p plus 1 moins p à la puissance n. or p plus 1 moins p égale à 1. صحيح؟ خدتي la somme des probabilités هذوما الكل باش تلقاو 1 نورمالمون. حسي تخش كاس في راسك هذه. باهي بالنسبه للاكزرسيس اي فوالا نذكر في حاجه من قبيلي.
يعني قلنا نرجع شويه ليكزرسيس هذا. فوالا هنا رومارك نرجع فاريابل الياتور شوي. اك جو اللي فيه lorsque x représente un jeu à gain algébrique. مش لي زيكسبيريونس اللي عملناهم مش اي فاريابل الياتوار فيها gain. اول اكزومبل عملنا فيه gain معناتها تربح وتخسر فلوس، لكن الاخرين فيهم في حاجات اخرين فيهم لا سوم دي نومبر، لو برودوي دي نومبر، لو بلو جراند دي نومبر، لو نومبر دو سوكسي، ما فيش gain الجبريك. اذا الفاريابل الياتوار بتاعها فيها gain الجبريك، فيها ربح وخساره فلوس. اون دي كو لو جو اي فافورابل. تحب تعرف الجو يربح ولا يخسر من الاول؟ كيما ليكزومبل هذا عملناه. Une urne contient 7 jetons numérotés de 1 à 7. On tire au hasard simultanément, on gagne 2 dinars, on gagne, on perd. احنا قلنا من الاول مش ظاهر الاكسبيرونس هذه تربح ولا تخسر. علاش؟ خاطر صحيح جو غاني 2 دينار اي جو بير 3 دينار بور شاك جيتون. تظهر انه جو بير اكثر. ولا كيفاش اللعبه ذي؟ شو نخسر 3 دينار؟ شو كي نربح 2 دينار على الجيتون، وكي نخسر 3 دينار على الجيتون. هذه تمانيك عليا انت. يقول لك لا، ماني انا كي قلت لك تو غاني 2 دينار بور شاك جيتون ان بير اللي هما 4، وتو بير 3 دينار بور شاك جيتون بير اللي هما 3. دونك ديجا شانس باش تربح اكثر من شانس باش تخسر. دونك باش تلقى ريكومبونساسيون. دونك نوليو نعملوا كيك. باهي تبقى انا ما تعرفش مسبقا ان اللعبه ذي اللي فافورابل ولا اللي ديفافورابل. باهي فما بارامتر نوجوه، فما طريقه نعملوها باش نعرف مسبقا اسكو لو جو اي فافورابل ولا ديفافورابل ولا ايكيتابل. ايكيتابل معناتها tu as autant de chances de gagner que de perdre. وكي يقولوا لو جو اي فافورابل مش معناتها 100% باش تربح، هي شانس، عندك شانس اكثر باش تربح، لكن تنجم تخسر. هذيك مرتبطه بالزهر نتاعك. نجم انت عندك 10 مسوات 10 انفلوب، فيهم 9 يربحوا وواحد يخسر، تجبد لونفلوب اللي يخسر، هذاك ما عندك زهر. لكن نحن نقولوا اللعبه تربح اكثر تخسر. كي تحط لي 9 انفلوب يربحوا وانفلوب يخسر، هذا جو فافورابل. كي تحط لي 6 انفلوب يربحوا واربعه يخسروا، هذا جو فافورابل. تبقى تربح ولا تخسر هيك انت وزهرك. باهي اللي يخليك تعرف لو جو فافورابل ولا ديفافورابل هو اون فيت ليسبيرونس ماتيماتيك. اذا ليسبيرونس ماتيماتيك ستريكتومون بوزيتيف، نقولوا لو جو الي فافورابل. اللعبه ذي عندك اكثر شانس باش تربح في اللعبه ذي من اللي تخسر. اذا ليسبيرونس ماتيماتيك نيجاتيف، سو جو الي ديفافورابل. باش يخسرك راه نجم تربح صحيح اذا كنت زهرك، لكن راهو جو الي ديفافورابل. واذا ليسبيرونس ماتيماتيك ايكال زيرو، اون دي كو لو جو اي ايكيتابل. دونك مرجي انت كي تجي تلعب في لعبه كيما هكا، يقول لك ايش قولك تلعب ولا عليك، تقول له بشويه لحظه تقبل غادي تعمل شويه كالكول تشوف ليسبيرونس ماتيماتيك. كي لقيتها بوزيتيف دونك لو جو الي فافورابل. مش من الاول تقول له بشويه، تقول واقف هاي انا رابح. قلت كيفاش؟ قول له انا عملت ليسبيرونس ماتيماتيك لقيتها بوزيتيف. باهي دونك بريفمون. كي نرجع ليكزومبل اللي عملناه، باهي هذا الاكزومبل اللي نحكي عليه قبيل. باهي هنا ما نجوش ليسبيرونس ماتيماتيك خاطر ما حكيناش عليها وقت، هذول حكينا عليها بعديك. شوفوا ليسبيرونس ماتيماتيك قداش تضرب هذه في هذه بلس هذه في هذه بلس هذه في هذه. دونك تضرب موان 6 فوا 1 سيتيام بلس موان 1 فوا 4 سيتيام بلس 4 فوا 2 سيتيام. كيف سافا دوني؟ الوغ نقسموا على السيت الكل، تعطينا هنا موان 6 موان 4 موان 10 موان 10 بلس 8 موان 2. دونك هنا ليسبيرونس ماتيماتيك دونك تعطينا موان 6 moins 4, moins 10, moins 10 plus 8, moins 2. L'espérance mathématique, je t'attends moins 2 sur 7. Donc, l'espérance mathématique, elle est négative. Donc, ce jeu, il est défavorable. Ce jeu, il est défavorable. يخسر أكثر من اللي يربح. باهي. نجم يسألك في السؤال يقول لك ديما ذا السؤال كما قلنا لوسك ليا ان غان الجبريك معناتها فما ربح وخساره. نجم يسألك وقتها يقول لك اسكو سو جو اي فافورابل. دونك تلوج هذاك الكل وتعمل في الاخر ليسبيرونس ماتيماتيك.
Alors, on ajoute l'activité 2. Une urne contient 2 boules rouges et 4 boules noires. 2 boules rouges et 4 boules noires. On tire au hasard successivement et avec remise 5 boules de l'urne. Donc, je répète, une urne fait 2 boules rouges, 12 rouges ou 4 noires. On tire au hasard successivement et avec remise 5 boules de l'urne. Donc, le tirage, il est successif, donc femme ordre, avec remise. Donc, كل boule نجبدوها نرجعوها. 5 boules de l'urne. On désigne par X la variable aléatoire qui, à toute série de 5 tirages, associe le nombre de boules noires obtenues. Donc, regardez la variable aléatoire qui, à toute série de 5 tirages. Donc, انت باش تجبد قداش من مره؟ باش تجبد 5 مرات. بعد ما تكمل 5 مرات تحسب le nombre de boules noires obtenues. هذاك هو la variable aléatoire X نتاعنا. Voilà. Donc, je répète une dernière fois. عندك une urne fait 2 rouges ou 4 noirs. Tu vas tirer successivement et avec remise 5 boules de l'urne. Donc, تجبد بول وتخليها وترجعها، بعد تجبد بول وترجعها، بعد تجبد بول وترجعها، تجبد بول 5 مرات. بعد ما تكمل لي 5 تيراج هذوما، دونك كل بول تجبدها قبل ما ترجعها تنوت سا كولور، تقول جبدت بول فوالا الي نوار نرجعها، جبدت بول الثانيه الي روج نرجعها، جبدت الثالثه الي روج نرجعها. بعد ما تكمل لي 5 تيراج تحسب قداش لقيت من بول نوار، هذاك تسميه اكس اللي هو لا فاريابل الياتوار. بريميرمون déterminer la loi de probabilité de x. 2 déterminer la probabilité d'obtenir exactement 3 boules noires. Déterminer la probabilité d'obtenir au moins une boule noire. Déterminer la probabilité d'obtenir au plus 4 boules noires. Calculer l'espérance mathématique, la variance et l'écart type de x. 6. Déterminer la probabilité d'obtenir une boule noire pour la première fois au 3e tirage. Ben, في بالي حضرت ديابو، قلت له ما حضرتوش ديابو، دونك باش نكتب بدايه كيف في ساكا وي كيما جيت. باهي دونك عندنا اورن هنا قلنا فيها 2 rouges et 4 noirs. Donc 2 rouges et 4 noirs. فيها 2 boules rouges et 4 noirs. Bien. Alors on va tirer donc combien de boules? On va tirer 5 boules successivement et avec remise. Bien. Alors, premièrement, bon, soit x, tu viens de cliquer avec x, soit x, la variable aléatoire égale au nombre de boules noires, au nombre de boules noires obtenues. Déterminer la loi de probabilité de x. Ben, alors, combien on peut obtenir de boules noires? قداش بنلقاو بول نوار après les 5 tirages? Il y a 0, il y a 1, il y a 2, 3 et 4. Ben, ديما نبداو بالصغير باش ما نغلطوش بالصغير. هو زيد 4 3 2 1 زيد عدد اخر 0. بالقيس زيد عدد اخر هاي هكاك. باهي دونك اقل حاجه هو 0. نجم في 5 مرات ما نلقى حتى بول نوار، نجم في 5 مرات نلقى اون بول نوار. بالطبيعه هنا ثبت انت والتيراج بالطبيعه تقول ما نلقى حتى بول نوار كيما ما تلقى حتى بول نوار على اساس شنو؟ مش معناتها ما لقيت حتى بول نوار، معناتها لي 5 بول تيري سون روج. تقول انت لا هو عندي 2 بول روج هكا وانا اي مو لو تيراج لي كومون افيك ريميس، معناتها البول جبدها
ترجعها. فير اتونسيون. كان جات تيراج سون ريميز ما تنجمش تلقى زيرو بول نوار. كي تجبد الاولى نوار، تجبد الاولى روج ما ترجعهاش، وتجبد الثانيه روج وما ترجعهاش، اوتوماتيكمون الثالثه باش تولي نوار. دونك ثبتوا لو تيب دو تيراج عنده قيمه. باهي دونك هنا لو تيراج الي افيك ريميز، دونك ما عندنا حتى مشكله الليور في كل تيراج باش ترجع كيما هذه. دونك نجم في 5 مرات نجبد اشاك فوا اون بول روج، سا فدير زيرو بول نوار. نجم في 5 مرات نجبد مره برك بول نوار والباقي روج. ونجم دونك فوالا دونك اكس دو اوميغا، نكتب هنا اكس دو اوميغا، اكس دو اوميغا دونك باش تكون دونك اقل حاجه كما قلنا زيرو بول نوار، دونك واقصى حاجه باش يكون دونك اتسيتيرا حتى يكشي 5 بول نوار. فوالا لي فالور بوسيبل دو اكس. كان باش تخدم بطريقه عاديه ما تحبش تعمل لوا بينوميال، دونك باش تحط كيما عملنا قبيلي بي دو اكس ايكال 0، بي دو اكس ايكال 1، بي دو اكس ايكال 2، بي دو اكس ايكال 3 وانت ماشي هنا. مي فير اتونسيون تنجم تغلط ترى. بي دو اكس ايكال 0 ما فماش 5 صحيح فماش 5 il n'y a pas de 5. علاش il n'y a pas de 5؟ بلقيس انت قلت il n'y a pas de 5، جاوبنا علاش il n'y a pas de 5. نجاوبك مسيو. انت قلت il n'y a pas de 5 هكا ولا؟ اي بلقيس. بلقيس قالت لي il n'y a pas de 5. علاش il n'y a pas de 5؟ احنا باش نجبدو 5 فوا اخذت فما كات بو نوار اي لكن التيراج اللي سكسيسيف افيك ريميس معناتها نجبد بو نوار ونرجعها، نجبد بو نوار ونرجعها، نجبد بو نوار ونرجعها، نجبد نرجع، نجم نلقى 5 فوا، نجم نلقى 5 بو نوار. المره الاولى نوار، المره الثانيه نوار، المره الثالثه نوار، المره الرابعه نوار، المره الخامسه نوار، على اساس اني كل بو نجبدها نرجعها. حتى كان جات اون سول بو نوار مش 4 ذي، جات اون سول بو نوار جو بو اوبتونير 5 فوا دون لي 5 تيراج اشاك فوا اون بول نوار. نجم هذيك البول نجبدها ونرجعها، نجبدها ونرجعها. بون تقول انت الشونس صغيره لكن سا سي بوسيبل. فوالا باهي داكور اوكي باهي. الور كان قلنا كان ما كيفاش تعمل لوا بينوميال، تقول نجم نخدم غير لوا بينوميال وحليم تكسير الراس هذه. تكتب بي دو اكس ايكال 0، بي دو اكس ايكال 1، بي دو اكس ايكال 2. اولا نساء فما خدمه طويله كما شفتوا قبيلي، تحط الاولى والثانيه والثالثه والرابعه والخامسه وبرا لوج على ذي قداش مره وذي وبروبابيليتي وتسيتيرا. وحاجه اخرى تخوف شوي انه اللوردر تنجم تنسى اللوردر، تنجم تنسى ما تحطش اللوردر. فك اكس ايكال 1 واكس ايكال 2 واكس ايكال 3 واكس ايكال 4 تنجم ما تحطش اللوردر، وتنجم اللوردر تحسبه بالغلط اتسيتيرا. دونك فما ريسك باش تغلط. دونك شو نقولوا احنا؟ اذا فما بوسيبيليتي باش تعمل لوا بينوميال نعمل لوا بينوميال. باهي اي سيدي اسكو الفاريابل الياتوار نتاعنا هذه سوي اون لوا بينوميال. باش نعرفوا سوي اون لوا بينوميال ولا لا قلنا حاجتين ثبت مليح. مش لازم حاجتين، ثبت حاجه برك، خاطر انت باش تقول لي فما يا سكسي يا نون سكسي. هي تو انا نقول اي مره باش تقول لي اكس ايكال نومبر دو كذا نحط هذاك السكسي ونحط الاخر تقول لي لو نومبر دو بو نوار، دونك لو نومبر دو نوار هو سكسي ونو با افوار نوار هو ايشيك. تقول لي لو نومبر دو فوا او جاتين لا سيبل اتاندر لا سيبل هو سكسي. دونك هذيك مش مشكله. الحاجه الاساسيه باش تقولوها بنوميال هي انه اون ا اون سكسيسيون دي بروف كي سو ريبيت دون لي ميم كونديسيون دون فاسون انديبوندونت. شو معناتها انديبوندونت؟ كيما انت تبدا لي بروف الاولى بنفس لي بروبابيليتي تبدا لي بروف الثانيه واللي بعدها. اسكو نو سوم دون سو كا او نو؟ اسكو لا بروبابيليتي دافوار اون بو نوار تتبدل في كل بروف ولا تقضي بيدها؟ تقضي نفسها. علاش؟ خاطر اشاك فوا شنو نعملوا؟ اون رومي لورن، اون رومي لا بول تيري دون لورن. دونك اشاك فوا كل باش تبدا كل ما تبدا باش تبدا اليورن فيها 2 بول روج و 4 بول نوار. اعطوني لا بروبابيليتي دوبتونير اون بول نوار في كل بروف قداش؟ 1 sur 6 4 sur 6 ساعة تقول لي من غير سامبليفيكاسيون هي 4 سور 6. رد بالكم نعرف علاش تقولوا 1 خاطر ماشيين تحسبوا في سي 1 4 سور سي 1 6 تحفه بالطريقه هذيك، لكن انسى السي مثل الكل. احسبوا نومبر دو كا فافورابل سير لو نومبر دو كا بوسيبل. ما تقولها في مخك هكا باش تفهم قداش عندك من شانس باش تلقى بول نوار في كل تيراج. قداش من شانس باش تلقى بول نوار؟
قداش قلت تو آية قداش 4. 4 sur 6 voilà في كل tirage la probabilité d'avoir une boule noire هي 4 cas favorables sur 6 cas possibles 4 sur 6 4 sur 6 في التيراج الاول 4 sur 6 وبعديك رجعتها دونك 4 sur 6 بعد بول جبتها رجعتها 4 sur 6 في كل تيراج في لي 5 تيراج في كل تيراج la probabilité d'avoir une boule noire هي 4 sur 6 ben, donc عندنا une succession d'épreuves قداش من épreuves 5 il y a une succession d'épreuves et ces épreuves se répètent d'une façon indépendante. Donc, nous sommes dans le cas d'une loi binomiale. Donc, x x suit une loi binomiale. هذاك علاش ما نحبش نكتبها هكا. بون الله غير. باهي ساعات نقعد شوي نستنى نشوف الأسئلة خاطر. باهي. Alors, on a note قلنا B, la loi binomiale, on a note B هكا. هذاك pour dire loi binomiale. وهنا نحطوا les deux paramètres. هاي أعطوني les deux paramètres. ال N وال P. قداش ال N هنا؟ ايش مقصود بال N هو؟ Le nombre de reprises. Le nombre d'épreuves, voilà. قداش هنا؟ قداش؟ قداش من épreuve؟ 5 épreuves, voilà. كل épreuve هي tirage. كما قبيلي كل épreuve هي tirer sur la cible. Tirer sur la cible, c'est une épreuve. Tirer 5 fois هي l'expérience. احنا l'expérience نتاعنا الكل في كل شنو هي؟ Tirer 5 fois successivement avec remise de l'urne. Donc كل tirage وحده هو épreuve. التيراج الاول épreuve, التيراج الثاني épreuve, التيراج الثالث épreuve, التيراج الرابع épreuve, التيراج خامس épreuve. Donc اش عندنا épreuve؟ عندنا 5 épreuves. في كل épreuve quelle est la probabilité d'avoir succès? Donc les deux paramètres هما ال n وال p. قلنا ال n مقصود بها لو نومبر دي بروف هذه ما ينجمش حتى زوز يختلفوا فيها ظاهره واضحه دونك n égale 5. رد بالك في البي هذه بي هي probabilité d'avoir succès. تقول انت وين السكسي؟ بكري قال لنا atteindre la cible c'est le succès. وين السكسي؟ يبان السكسي هو هذا امشي الفاريابل الياتوار اللي يطلبك في الفاريابل الياتوار هذاك هو السكسي. اللي يطلبك في الفاريابل الياتوار هذاك هو لو سكسي. كان قال لك سوا اكس لا فاريابل ايغال او نومبر دو بول نوار اوبتونو يولي اوبتونير اون بول نوار. اوبتونير اون بول نوار هو سكسي. يقول لك لو نومبر دو فوا او اون اوبتيان لو نومبر دي بروف كي دون اون بول روج افوار اون بول روج هو سكسي. دونك ديما تحب تعرف السكسي شنو تمشي فاريابل الياتوار خاطر الفاريابل الياتوار هي شنو هي في الكاد دو لوا بينوميال هي لو نومبر دو سكسي. كي كتبنا بكري الفورمولا هذيك بي دو اكس ايغال كا الكا هو شو هو لو نومبر دو سكسي. دونك منين نجيب النومبر سكسي نجيبو من الفاريابل الياتوار اللي يطلبك في الفاريابل الياتوار هذاك هو السكسي. دونك شنو طلبنا في الفاريابل الياتوار؟ طلبنا ابري لي 5 بروف نحب نلوجوا على النومبر دو بول نوار. دونك افوار اون بول نوار في كل بروف هذاك هو سكسي. قداش سيدي البروبابيليتي نتاع هذيك؟ 4 sur 6. 4 sur 6 voilà. بون بعديك ردوا 2 تير مش مشكل. 4 sur 6 voilà. في كل épreuve la probabilité d'avoir une boule noire هي 4 sur 6. x la variable aléatoire نتاعنا qui suit une loi binomiale شو يحب فيها؟ يحب فيها le nombre de boules noires. donc le succès هو avoir une boule noire اللي هو 4 sur 6. لو تكتب الفورميل نتاعك اللي هي مادام قلت loi binomiale دونك عندك حق تكتب الفورميل هذه p de x égale k. دونك قاعدين نعطيو في loi de probabilité هذه la loi de probabilité égale. باش تدخل لك الفورميل ملوا عليه شنو سي اللوطه ان قداش الان 5 وهنا نخليوه شنو اون فونكسيون دو كا. هاي بعد شنو نكتبوا هنا بي بويسونس بي قداش 4 sur 6 يعني 2 tiers à la puissance k. 1 moins 2 وهنا tiers 1 moins 2 tiers يعني هذه ليشيك سكسي هو افوار اون بول نوار 2 tiers وهذه ليشيك 1 tiers à la puissance n moins k يعني 5 moins k. ما تنساش تكتب هنا avec الكا
ياك appartient à quel ensemble. تبدا بقاش من سكسي دي مع اقل حاجه 0 1 حتى هيك قداش حتى لل le nombre total du succès, le nombre maximum de succès اللي هو 5. Et voilà, là tu as donné la loi جاوبت على السؤال الاول اللي هو donné la loi de probabilité de x. voilà. شفت حتى اكس دوم مش لازم تكتبها وما عادش فما ريسك باش تغلط فيها. بكري وقت نعملوا برودوي وكذا نجم واحد ينسى فالور، هنا ما جابش تنسى خاطر الكا هنا هو لو نومبر دو سوكسي، دونك اقل حاجه زيرو اكثر حاجه ان. فوالا اللي كتبته هنا اكزاكتومون هذاك، دونك هو هذا، دونك هو tu as donné la loi de probabilité de x suivant k. فوالا باهي واضح ولا؟ انا وبلقيس عندنا نفس السؤال، قالت لك ما خسرتش السؤال، يقول لي شنو برب. لا انا عجيش نسألك عاد، يا اخي ما اونجستري أي. با بوركوا هو une loi binomiale. لا tu ne justifies pas، تقول طول x suit une loi binomiale، هذيك تعمل justification روحك. نو tu ne justifies pas ديريكتومون، تقول x suit une loi المهم تقول suit une loi binomiale وتعطي لي بارامتر هذوما الزوز. اوكي اما اون ريفونش ما تكتبليش فورمول ديريكتومون، قول لي suit une loi binomiale. اوكي سي بون. فوالا باهي. الوغ السؤال اللي بعده، deuxièmement déterminer la probabilité d'obtenir توا اللي تسهل عاد لقيت صعيب لقيته. déterminer la probabilité d'obtenir exactement 3 boules noires. quelle est la probabilité d'obtenir exactement 3 boules noires؟ شو معناتها obtenir exactement 3 boules noires؟ معناتها P de quoi؟ P de 3. P de x égale X égale à 3. voilà. obtenir 3 boules noires، ما قلنا obtenir une boule noire في كل épreuve هو succès. obtenir une boule noire في كل épreuve هو succès. obtenir 3 boules noires في les 5 épreuves معناتها obtenir 3 succès. c'est obtenir 3 succès. ok donc هي P de x égale 3. bon عليك انت تعمل يسفي باش تعوض هنا k par 3 وتعمل الكالكول نتاعك، دونك تولي C5 3 fois 2 tiers à la puissance 3 fois 1 tiers à la puissance. تبقى تعمل ما تخليش هكاك تخدمها بالكالكولاتريس تشوفها سا دون كوا. نزل بشويه خاطر باش الوقت مش مشكل. فهمنا دونك اللي بعدها كيسيون اللي بعدها déterminer la probabilité d'obtenir au moins une boule noire. جاوبوني l'événement contraire. اللي بشوي اي باهي، اما من الاحسن واحد ياخذ وقته شويه. باهي مسج صحيح اللي قلته. déterminer la probabilité d'obtenir au moins une boule noire. رد بالك راه مش خاطريت او موان، شفت على ساعه تست داوني زربت ما جبت الساعه. مثلا ساعات يقول لك obtenir au moins 4 بول نوار. تقول بشوي ما قال مادام قال لي او موان هي اقلب. ليه obtenir au moins 4 بول نوار معناتها هي 4 هي 5. كي تقلب تولي برشا. فهمت كيفاش؟ دونك في عقلك ديما في عقلك نجاوب. obtenir au moins une، ما نقولش معناتها au moins une بول نوار، انا قاش نجم نلقى بول نوار يا 0 يا 1 يا 2 يا 3 يا 4 يا 5. au moins une بول نوار معناتها نحب يا 1 يا 2 يا 3 يا 4 يا 5 برشا لهم. نقلب عكس au moins une boule noire، donc c'est aucune boule noire. صحيح ولا؟